ارحبوا يا رجال، يا هلا والله ومرحبتين. احتري لي رجال يقرط علي. حاطين قهوة ذي اليوم في الحوش، بغيت اقول في ذا اليوم في الحوش. حسيت ان الجو يعني حق حوش والله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ارحب يا رجال. كيف الحال؟ طيب. كيف الحال؟ قمصان. العشاء وينه؟ هيا الملعون، امس عشاك ولكن خليته انت. انت تقول تجيني والله انا عشيك ودام. امشي امشي ودام. الدوار ارحب يا رجال. يا عيال والله العظيم من اليوم وانا في البث قبل ما يا اخي عيوني ذبحتني كذا، ما ارقى كذا والله.